النهاردة هنتكلم على ايه الأكل المفيد لكلبك. علشان الحيوانات تبقى كويسة لازم كل حيوان ياكل الأكل المخصص ليه. واحنا دايما بنسمع للبني آدمين عشان صحتك تبقى كويسة لازم الطبق بتاعك يبقى ملون، يعني مليان ألوان وأشكال مختلفة من الأكل عشان التغذية تبقى سليمة. طب تخيل دلوقتي ان في طفل ما بياكلش طول حياته غير ماك من هو صغير لحد ما يكبر. تشوف صحته هتبقى عاملة ازاي لما يكبر؟ اكيد هتبقى تعبان، عنده امراض الدنيا كلها. الاكل الجانك فود ممكن الواحد ياكله مرة مرتين بس ما ينفعش طول حياته. ومن هنا خلينا احكي لكم قصة صغيرة. معظم العلماء شايفين ان الكلاب والديابة منحدرين من نفس السلالة، واحنا كبني ادمين جوزنا الكلاب عشان نجيب انواع واحجام واشكال مختلفة منهم. وده حصل فعلا، الشكل اختلف بس طبيعة الكلب والديابة من جوه هي من ناحية الجينات ومن ناحية الاناتومي، حتى كمان ممكن يتجوزوا من بعض. اتعمل دراسات كتير على التغذية بتاعت الكلاب والديابة، ولقوا ان الدايت بتاعهم بيكون محتاج كمية كبيرة من اللحمة في اليوم، وممكن ياكلوا سمك وفي اعشاب وخضار وفاكهة لما يجوعوا قوي فباكلوها، وبتوصل من 85 ل 90% من اللحمة والباقي الخضار والفاكهة. الكلاب والديابة مش زي البني ادمين، مش محتاجين كربوهيدرات في حياتهم عشان معدتهم والانزيمات مش مخصصة انها تهضم اكل زي ده. تعالوا دلوقتي نشرح صورة فك الكلب. اول حاجة عندنا الكيناين. الكيناين دي بتبقى اسنان عاملة زي الفامباير، هي هدفها كلها ازاي تمسك الفريسة. وفي الانسايزرز، في منها اللارج والسمول. اللارج بتبقى بتقطع اللحمة، والسمول هدفها انها تشد وتمسك بيها. بريمولرز، ودي بيستخدموها برضو في التقطيع والمضغ بتاعها. والمولرز دي عشان تكسر العظم. والكلاب والديابة مش لازم ياكلوا كذا مرة في اليوم، عكسنا خالص، احنا ممكن ناكل كذا مرة في اليوم بس بكميات اقل. اما الحيوانات وخصوصا اكل اللحوم ممكن ياكلوا مرة كل 3 أو 4 ايام وصحتهم تبقى كويسة جدا وما تتأثرش. ولما ييجوا ياكلوا بياكلوا كميات كبيرة جدا. في ابحاث لقت ان ممكن الديابة تاكل بنسبة 20% من جسمهم، وده رقم كبير جدا. يعني تخيل معايا مثلا راجل وزنه 80 كيلو وكل في وجبة واحدة 16 كيلو مرة واحدة. ومن هنا بقى في حاجة مهمة جدا اسمها البي اتش، ودي مهمة جدا في معدة الكلب، ولازم الكلب يكون بياكل كويس قوي عشان تشتغل صح. وده بيحصل لما ياكل انواع مختلفة من البروتين والفاكهة والخضار، فالمعدة بتشتغل بكل قوتها وهنا تدمر اي مرض ممكن يجي. اما لو الكلب بياكل وجبة واحدة ثابتة سواء كان فريش فود او دراي فود، هنا المعدة بتاعته هتتعب والبي اتش هيضعف ويحصل له مشاكل في الهضم. والسؤال هنا، هنأكل اكل دراي فود ولا اكل فريش ولا اكل ني؟ ده اللي هنعرفه الحلقة الجاية.